تعملي ايه يا امي؟ ابعدي يا صاحبي. ايه يا امي؟ ابعدي يا امي. ايه ده يا امي اللي بتاعك؟ ابعدي يا صاحبي. يا امي طلعت نفسك وفي البيت يا امي. الكتب دي لازم تتحرق، الكتب دي هي اللي جايبه لنا الكافيه. بس يا امي هي اللي جايبه لنا الشر كله والعزم. يا امي اخواتي الدنيا ما يعرفوش حاجه. اصبري انا هتصرف. بقول لك ايه؟ ابعد عني يا صاحبي. ايه دي؟ يا ايه؟ مين اللي ولع النار دي؟ انا اللي بولع فيها. سلام، انا اللي لازم اخلص من الاذى ده طالما انت مش عاوز تخلص منه. طب ايه ده؟ يا ساتر يا رب. مش عارف في ايه اللي بيحصل. بقول لك يا سلام، انا ياما قلت لك اخلص من الاذى دي. انا مش عارفه انت مخليها عندك تعمل ايه. حاضر، اعمل اللي انت عايزاه بس دلوقتي يا سلام. حاضر دلوقتي يا سلام. تعالي كتب ايدي اللي عايزه تحرقها ياما. اسال ابوك، اسال ابوك. كتب ايدي يابا. مالكش دعوه انت، مالكش دعوه. حاضر يابا. يلا مش حيلا يا سلام. انا عايز اعرف انت ليه مش عايز تخلص من الكتب دي؟ استهدي بالله بس، استهدي بالله يا صفاء، استهدي بالله واخرسي خالص. مش هخرس يا سلام. اهدي يامة، اهدي يامة والنبي، وصلي على النبي، صلي على النبي يامة. علي افضل الصلاة والسلام. في ايه؟ كتب اهدي يامة. اخرس انت تاني. ايه ده؟ مال صابر فين؟ مش كان هنا؟ فين الكتب؟ الكتب راحت فين؟